حياتي ما بدك تاكل شيء طيب؟ لا لا حياتي ما لا بنشرب بدك كيس ويسكي. طيب قومي رجعي تفرعي انت. لا وجعنا بطني على فكرة. بطنك هلا ايه كمان؟ بتعرف ليه؟ لانه مقويين ال AC كثير، انا كان لازم خففه. لما مين اجى؟ ايه هيدا جوزي. يا عين يا حبيبي على هالمنظر، يا عين على مدامتي ومرتي، انا بغيابي شو بتعمل يا اهلين؟ لحظة شوي. شو لحظة شوي؟ لحظة حبيبي بس. شو في لحظة؟ أول شيء ما تعلي صوتك، ما تجرسنا بالبناية، ثاني شيء أنت مش كنت على أساس رايح على الشغل؟ ايه. شو رجعك بكير؟ ما اجى المدير فللونا بكير، شو بقعد بحب بالشغل، بدي اجي على بيتي. هيدا مثل ما هو بيتك هو بيتي كمان، بيجي بشوف هالمنظر كيف هاي. طب بس خليني. ما بدي خليك. انا في شي مرة بتدخل بينك وبين اصحابي بقول لك شيء لما اشوفهم، بس هذا وقح. ليه وقح؟ شو شفت منه لتقول وقح؟ ليه وقح؟ ايه؟ لبس البرنس تبعي. وبسيطة يعني ماشي الحال. أنا بتعرفيني قد إيه بقرف، هيدا برنس ليه لابسه؟ ليه لابس المنشفة تبعيتي؟ طب برد مزلط برد شو بيلبس؟ يجيب معه، يجيب معه، يجيب معه اغراض، أنا بقرف. لك ياخذ ولد من اولادي ما يلبس لي اغراضي ويلبس ثيابي، بتعرفيني قد إيه بقرف. لك خلص وطي صوتك على الجرس قدام العالم. بدي جرسك ما زالك وطي صوتك. يشلعوا هلا، بدي اخذه على المصبغة. خلص بقى اتركه للزلمة، انا برجع باخده على المصبغة. والله بتقولي لي هيك ترجع بتحطيه جوا، انا بدي ارجع، انا ماني مضطر البس من وراه، اشلحه هلا. خلص بقى عيب عليك، ما هو لك انا بقرف. جوزي OCD حبيبي بيقرف مشان هيك. ليه ما حكيت؟ ليه ما حدا بيفهمني؟ طب خلص لو عارفه هيك على قد عم تعمل لها قصة كنت لبسته روبه. خلص هلا اشلحه يلا بدي اياه. ما بتظل. رح شوف فرقاني معي. خلص بعدين انا باخده عم بقول لك. ما في، انا هلا بدي اياه. في مجال تروق شوي بقى حشعيط جرسنا؟ ليه بدي روق؟ خلص ما بدي روق. فل فل من هون. لوين بدي فل؟ انا باقي هون. فل من هون، اصلا مش وقتك تتجي هلا. ما عندي شيء، انا شو بكسر على الطريق، انا باقي هون. والله باقي هون. مش هلا قلت بدك تاخذ برنس انت على المصبغه؟ ايه يلا باخده على المصبغه، يلا اشلحه يلا. هيك هيك بدك تروح لتاخذ البرنس على المصبغه؟ روح لاعطيك الليفه تبعك. ليفتي؟ ايه ما اضطر يتحمم الزلمة. ليفتي؟ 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 ايه؟ ليفتي؟ لك ايه؟ ليفتي؟ ليفتي؟ لك ايه كيف بيتحمم؟ وليه بعرف انا وليه؟ بطل في لعب غير ليفتي، جيب معك اغراضك تبقى يا حبيبي. إذا شي مرة بعد بدي اشوفه لابس اغراضي بدي اعمل مشكل، هلا بعد عم بحكيكي بالرواق. يلا هلا عم بتفوت اعمل فنجان قهوة. خلص خليه. قوم يا خيي قوم اشلح له هالروب، قوم قوم لفوت اعطيه الليفه.